حموزه ايه شويه الجلاش اللي فاضوا دول من ايه من البيتزا. هنجيبها كده اهو، وهنجيب سمنه وهنعملها كده اهو كده كده اهو يا ولاد. واي حاجه مقطعه كده تدخليها جوه خلاص كده. وبعدين نعملها كده اهو ونعملها كده اهو، وبعدين نعمل كده زي الفيونكه كده كده. نعملها كده اهو، نعملها كده اهو كده اهو. ندخلها فين؟ الصينيه بتاعتنا. نجيب الصينيه بتاعتنا ندهنها كده اهو، هنحطها هنا كده. نعمل واحده تانية اهو. هنجيب السمنه ونرش كده كده، وبعدين نعملها كده اهو كده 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 اهو كده اهو. عايزه تسيبيها كده سيبيها، عايزه تطبقيها كده اهو طبقيها، على اساس ان هي تبقى مكرمشه كده كده. تعملوها كده اهو يا ولاد كده اهو. تعملوا اللفه كلها ايه الورقه كلها بتاعت الجلاش سمنه كده اهو كده، من غير حشو من غير اي حاجه. ممكن كمان تطبقيها كده اهو اي حاجه كده اهو كده اهي، تبقى مخرفشه كده خلاص. ترش كده السمنه، مش لازم تبقى مستويه يعني، هي بتبقى مكلكعه كده خلاص. نحطها هنا من غير حشو ومن غير اي حاجه، تبقى جميله يعني. هي الفكره بتاعتها ان انت ما تقعدش تطبقها كده، هي الفكره بتاعتها تبقى مخرفشه كده وايه ومنعكشه كده كده اي شكل. تحط كده اهو في الصينيه. شوفوا يا ولاد، ده بقى الشكل النهائي. هندخلها بقى الفرن كده، هوريها لكم بقى بعد ما تخرج يا ولاد. بقى دي طبعا بعد ما طلعت من الفرن ازاي، شوفوا الجمال. هي بتبقى عامله كده خلاص. هنجيب بقى الطبق بتاعنا وايه، وهنحاول نطلع بقى. هنجيب كده دي، شوف مخرفشه ازاي، شوف الجمال. حاجه سهله. عندك بقى قشطه تحطي، عندك كريم شانتيه، عندك شويه مكسرات، شويه سكر بودره، اي حاجه، شويه جوز، اي حاجه. الحته دي بتاعتك بقى. بس انا هعملها ازاي بقى؟ انا هعمل كده شويه ايه عسل. شوف الحلاوه. عندك شويه عسل اسود، تجيبي شويه عسل اسود كده اهو وترشي. العيال هتحبها قوي، مخرفشه وجميله قوي اهو. تفحه، حاجه كده اقتصاديه ما عادتش معاكي 3 دقايق في الفرن. خليكي واقفه جنبها علشان ايه ما تتحرقش منك. بس كده اهو. مالها بقى؟ تفحه جميله جدا. متنسوش بقى تعملوا لنا لايك للقناه وتشتركوا في القناه كده عشان القناه تكبر بتاعتنا. ماشي، لا تستطروا اهو. ايه رايكم يا ولاد؟ حطينا عليها شويه عسل اسود جميله جدا. شوفوا بقى الاكله بتاعتها. تمسكي واحده كده بسم الله. سامعين الخرفشه؟ جميله قوي. دوق كده دودو. لو انا كده كمان اهي. مكان معاك دوق حرة. لا مش سخنه،
هات ما اكلك انا، تعالى هنا. لا عايز. لا عايز لا. ده جميله. لا طعمها وحش. دوق كده يا دودو، بص حطها في فمك كده، انا همسكها لك انا. ايه رايك؟ ده بتخرفش، مش انت بتحب الحاجه اللي بتخرفش زي الشيبسي؟ اه شوف انا باكلها ازاي، بص. بق واحد. جميله. كل يا ولا من الكنبه. انا مش عايزه اكل. ليه؟ انا مش عايزه اكل، مش بحبها. جميله.